رحموا السيدة باش تخرج تدينا فلوسنا، لا ما خرجتش راه هي كارثة. السلام عليكم اخوتي، انا اللي بغيت نقول لكم ما باقي والو، الجلسة نهار 22 في الشهر، شهر 8 فيه 22. انتم اخوتي خصكم تتحدوا مع الادمينات ديالكم اللي دخلوكم وما تعملوش الشكايات، لان الا عملتوا الشكايات راه ماشي صالح لينا. ديك السيدة نغرقوها، السيدة ما تبردش. كريمة وبشرى وباقي الادمينات اخرين ما كنعرفهمش انا. المهم اخوتي الله يرحمكم الوالدين، انا كنفكر فيكم كما كتفكروا فيا انا كنفكر في راسي وكنفكر فيكم حتى نتوما، ولكن السيدة لا بقات في الحبس راه ماشي صالح لينا. الله يرحمكم الوالد، هذه اخر هضره غادي نقولها. السيدة خصها تخرج، ضروري خصها تخرج، راه لا ما خرجتش راه هي كارثة، راه هي كارثة. السيدة كتقولها في الحبس، كتقولها، انا سمعت ال audio. السيدة كتقول لكم رحموني، هذاك ال audio راه هو تسيب اصلا في ال groupe. رحموا السيدة باش تخرج تعطينا فلوسنا. هضرت مع اختها ومحامي ديالها وسيباتو في ال groupe. المهم انا سمعت ديك ال audio وتسيب في ال groupe، هادشي اللي عارفه انا. المهم اخوتي الله يرحمكم الوالدين، السيدة خصها ضروري تخرج، لا ما خرجتش راه خاسرين. غتعمل معانا التزام، غتعطينا فلوسنا صافي. يا سيده قالت عاد تعطي فلوس ديالها للناس. السيدة ماشي هربت مشات على برا، السيدة ما تجبرتش على اساس انها في المطار ودات الفلوس وهربت. السيدة وقع على مشكل مع السيدة، السيدة غرقاتها. شكايات ماشي الصالح لينا الصراحة، نقول لكم نجيكم من الاخر، الشكايات ماشي الصالح لينا. وانتم لا جيتو نهار المحكمة ما تعملوش بالباله، خلي السيدة تخرج، ضروري خصها تخرج، الا ما خرجتش راه كارثة. انا ما كنهضرش عليكم نتوما، انا كنهضر على الناس اللي في باب المحكمة، ها اللي سخفان، ها اللي كيكذب، ها اللي كيقول مع شني، ها اللي كل واحد شني كيقول، ها اللي شاريه الرموك، ها اللي شاريه الديور، ها اللي شاريه هادي، كيعملوا شي كيقود على شي، شي كيوصل شي كيخلعوا بعضهم، شي كيخلع شي. السيدة باقا مشبره في الحبس وتا واحد ما عارف الحقيقة، تا واحد ما عارف شني قالت السيدة. السيدة باقا ما تحكمتش. علاش نتوما كتعملوا هاد الفتنة كاملة؟ الله يرحمكم الوالدين، انا اللي كنطالب، انا بيدي داخله برزقي، وبزاف د الناس اللي داخل ب 30 مليون، انا كنهضر على 30 مليون، 40 مليون، 50 مليون، 100 مليون، ما كنهضرش على صحاب 1000 درهم 180. وانا مأكده بك الناس اللي دافعين 180 مليون هما اللي عاملين فتنة. الناس اللي داخله بالصحيحه راه ما عملتش كاتشي، عملت محامي على اساس انها عاتعطيهم التزام، ماشي غنعملوا الشكاية ونغرقوا السيدة.